المكرون هذا وقف واش يقول؟ يقول الافريقيين تاع افريقيا كامل، بالجزائر، بليبيا، بتونس، بكلها، بافريقيا كلها احبه رسول الله، بالموزمبيق، بتشاد، بكل. وقف يقول لهم كون ماناش حنا ماكمش رجاله انتم في بلدانكم، لولا فرنسا. قال لازم افريقيا هذه كلها تشكر فرنسا. على واش نشكروها؟ نشكروها على الجرائم تاعها، نشكرها على اليربوع الازرق والابيض والاحمر اللي دارته احبه التجارب النووية. الى اليوم الجزائريين مازالوا يسلكوا المخاليق. على واش نسلكوها احبه رسول الله؟ ايها الخبيث اللعين، سبحان الله. نشكرها. تغلقوا عليكم les vannes، دوك الروبينيات تغلقوا عليك يا فرنسا ويا مكرون يا الطلاب، تغلقوا عليكم الفانات الان، تغلقوا عليكم. كنتوا تدوا الخيرات تاع افريقيا، الذهب تاع افريقيا، تغلقوا عليكم الحنفيات. كنتم سبحان الله درتوا دول، بنيتوا دول ودرتوا اموال على انقاض الضعفاء. افريقيا المسكينة، افريقيا اليتيمة، فاقت افريقيا. فرنسا تدي مواد التجميل الاولية منين؟ من افريقيا احبه رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله ما انا ساكتين، خلي يقولوا واش يقولوا، والله ما انا ساكتين. يا فرنسا قد مضى وقت العتاب وطويناه كما يطوى الكتاب. يا فرنسا إن ذا يوم الحساب فاستعدي وخذي منا الجواب. هالجيل والله ما ساكت، هالجيل والله ما ساكت. تدعون الحضارة.